ضحكاتك؟ اه. اي bien sûr je suis comédien. Bon الانسان بصفة عامة قبل ما يبدا يسوق il faut يتعلم يسوق. وين يتعلم يسوق؟ Bien sûr يتعلم يسوق في المخبزه. Non plus sérieusement الانسان يتعلم يسوق في l'auto-école. الحيوان يشري direct. لا انا حيوان، انا حيوان، سبحان الله نعرف انا حيوان. سلحفاة كيف الحال؟ في l'auto-école قبل ما يعلموك la pratique تاع السوقا il faut يعلموك les définitions تاع les panneaux. حتى واحد في الدنيا ما يعرف les définitions، كاع يعرفوهم juste à peu près، كاع يعرفوا غير stop و شريتها je sais pas. Les Algériens ندير لهم quiz تاع les panneaux، شكون يعرف هادي وما يعرفهاش، حتى واحد ما يربح. السؤال رقم 1، ماذا تعني إشارة المرور مثلث بالمقلوب؟ A. Cédez le passage، B. Cédez le fromage، C. Selena Gomez، et D la réponse D. اسمح لي هادي ديتها مسكش تاع قاد المالح نيشان. Oui c'est vrai، oui c'est un peu. نستعمل الجوكر باش نتصل بصديق. تفضل. ما عنديش les unités. Donc انا غادي نقول كيما هكا على الظهر. نقول الاجابة رقم الف، cédez le passage. الاجابة رقم الف. يي مبروك مبروك، yes مبروك، راك ربحت معنا 2000 francs. تفضل. Yes اعطينا كلمة للشعب الجزائري. Confiture. اي مور ما يفوتوا l'étape تاع les panneaux يفوتوا ال circuit وال créneau. عندي des ingénieurs اللي حاسبين رواحهم ما يخروش. Ne me fais le dire، ne me fais le dire، c'est entre nous on parle non sans complexe، sans complexe. كاع les ingénieurs مكرشين وما يضحكوش ويديروا stress les candidats. Smile smile un petit peu، smile smile to life، she smile to your back. فهمت انايا كاع ضابطين وجههم تشناف. السلام عليكم شيخ. نزيد ولدي راك خاسر. علاه؟ ما طبطبتش. دار تاع امك هادي، تدخل بلا ما تطبطب، عندك zéro. والله مالك مبلع. موراها من ما تدي ال permis غادي تولي تسوق قانونيا، soi-disant. كي غادي تولي تسوق قانونيا غادي تولي تروماركي شي صوالح bizarres. ف je sais pas نتوما تروماركو، mais en tout cas انا j'ai remarqué pas mal de choses. عندي كناش تاع les remarques. Tout d'abord السوق تاثر فيك psychologiquement. كي تكون تسوق تحس روحك واعر، تحس روحك Tomb Raider، priorité تاعي. Surtout كي يكونوا معاك عباد مليحين في l'auto شغل تبين لهم بلي انت واعر، جو انا كاين، انا وحش الطريق انا، mais en vrai انت اميره الطريق. فوت انت، فوت priorité تاعك الداندو. حبس لك الرب، حبس لك clienton. لا لا مانيش عليك صاحبي، مانيش عليك، لا لا روح، الله يسهل الله يسهل، روح روح الله يسهل. انا راجل زين، priorité تاعك حقك صاحبي، راجل زين les hommes. ال pire c'est que كي تكون تسوق وحدك وتلعبها واعر، يعني je te conseille pas. على تزمر عليه priorité ليا خويا. اسمح لي خويا، اسمح لي، انزل اسمح لي خويا، نهضر معاك مولاي، انزل مولاي نهضر معاك، انزل. هاك خويا دراهم، هاك هاك الرخص. مازالك تزمر، مازالك تزمر. Et aussi روماركيت بلي تولي تخاف من la police. انت ما درت والو في حياتك، انت انسان صالح، 5 prières 5 fruits légumes par jour. كي تفوت على barrage تتوسوس، تولي تفتش في روحك، جو مانيش رافد la drogue لا. Par exemple انا ما درتليش كاره تاع ملح في la mare باش الناس ما تضربنيش بالعين، يعني باش العين تاعهم ما تكونش قوية، يعني في سلم ريشتر تكون شوية سلامات. Eh ben chaque fois نفوت على barrage راسي يقول لي هذاك ملح ولا كوكايين، زعما ما ماشي داخله مع عصابة باراكودا. توسويس شريكي. كاين هذا في صندوق السيارة، هذا الملح، هذا الام تاعي دارتها لي في الصندوق باش الناس ما تضربنيش بالعين، راك فاهم؟ يعني العين لا تكتب، قسما بالله العين لا تكتب. الرسول صلى الله عليه وسلم قال لك نصف امتي ما تتبع العين. La drogue، la drogue، والله ما عرفتش كيف ندير لها. حنا كاع خرجنا كيما هكا، هي خرجت كيما هكا، ماشي انا، ما هذه ما هذه، احنا في الدار كيما هكا، هي خرجت كيما هكا، ما فهمناش. La drogue الكوكايين، بعد نعطيك l'adresse تاع المجرم لازم يحبط. كيما تروماركي بلي كاين شي صوالح vrai غادي تروماركي بلي كاين شي صوالح faux. Par exemple هذوك اللي يقولوا لك بلي نسا يتبعوا الحديد، c'est pas vrai، c'est pas vrai. Je suis déçu. Oui على بالي بلي كاين بصح ماشي كاع، ف je sais pas، ما على باليش انا، بالك ما عجبتهمش ولا ما qu'est-ce que je dois faire pour te plaire؟ ها mais انا فهمتها وفهمها لكم. La majorité تاع الناس اللي يقولوا بلي نسا يتبعوا الحديد هما رجال. اصاحبي نسا كاع يتبعوا الحديد، راك شايف؟ الرجال يقولوا كيما هكا juste parce que يغيروا من نسا. الرجال ثاني يتبعوا الحديد، oui c'est juste كي يكونوا يتمشوا حتى واحد ما يقاري لهم يقول لهم نوصلوك ولا حاجة كيما هكا، c'est simple. Oui زين. دور بيا خويا دور، راني مغموم، اديني ال front de mer. Yes en tous les cas انا ما ماركيتش هذيك العقلية بزاف تاع تبعوا الحديد وكاع، je sais pas، ما بالك ما تلاقيتش، ما je sais pas. C'est bien dommage. Mais ça empêche pas بلي les plus belles histoires d'amour في الجزائر يصراو مور مقود السيارة. التلفزيون الجزائري يقدم مسلسل حب المحيطات. يوم 14 فيفري لا؟ Non, normalement. Non, normalement ما تفكرت والو، ما والو. لا لا. عيد الحب وراه cadeau. إيه، الحب حرام. حب حرام. La relation اللي بيني وبينك حرام، البوس حرام. بوس حرام. هي تعذب تعذب بالنار تاكلك الشعالة. ومن ذلك اليوم وهم يعيشون في سبات ونبات. Et la drague pas شركة pas ولا اللي عندها l'auto يحسب روحها خوليو إغليسياس اللي تفوتي دراكيها. عليك فكري صغر المدام كي دايرة. اختي هذه اختي. الرب ها قبر هذا. الله يبارك الله يبارك، يعني باينة من المشي تاعها باللي دين وخلق الله يبارك. كيما اختك. À peu près, à peu près. C'est وصلنا la fin تاع la vidéo. اذا عجبتك ما تنساش دير j'aime و subscribe في la chaîne YouTube تاعي. Merci لكاع les ولاد اللي participaw في هاد la vidéo، تلقاو les liens تاع les chaînes YouTube تاعهم تحت في la description. Aussi واحد le détail très important, c'est que pirataw لي la page Facebook تاعي مراد اوديعه، donc مراد اوديعه ما كانش. اي راني حليت page جديدة اسمها مراد اوديعه for real. If you like to support me, go and like it, please. Now I'm heading to the top, to the sky I'm climbing up. They dream to see me stop, but I never get enough. Oh yeah, they want my waist, whenever they cross my road. I got no time to waste, I can do it by my own, yeah. I never give a fuck about them, nigga.